بصحة جيدة، نتمنى تكونوا مزيانين. كيف ما شفتوا معنا في لي فيديو اللي فاتوا خدمنا ليكزيرسيس الاول والثاني ديال امتحان 2015 راتراباج الكتريسيتي. اليوم غنخدموا التمرين الثالث ان شاء الله. التمرين اللي قلنا appliquer le théorème de Norton pour calculer le courant I circulant dans la branche AB du circuit de la figure 3 et هذا السؤال à calculer Rn résistance équivalente de Norton. سؤال B calculer En courant de court-circuit. C déduire I. كيف ما كنعرفو حنايا لو تيوريم دو نورتون كنمرو من أربعة د الحالات، أربعة ديال لي زيتاب باش نحسبو إي، وهنايا هما فرقوهم لنا على شكل أسئلة. نبداو على بركة الله. أول سؤال حسب لي ار ان. السؤال أ كيف ما كنعرفو حنايا بخومييغ إيطاب شناهي؟ بخومييغ إيطاب هي ديبرونشيو البرونش أ بي، يعني نزولو هاد البرونش هذا أ بي. ديبرونشي لا برونش أ بي، يعني الشكل ديالنا رجع هكذا، هو نيتو نزولولو أبي، و أبي ديالنا ملي نزولوه نخليوه كيف ما هو، يعني أبي إي ديالو ريزيستونس ديالو. الجينيراتور جوج واحد. هاد إغ هادي كنا نحطوها ناحية السيري، إغ هنايا عندنا جوج إغ، هنايا عندنا إغ، هاد إغ تا هي يمكننا نحطوه هنايا، يعني إغ جينيراتور طالع واحد. دوزيام إيتاب غنحسبو إغ إن، كالكولي إغ إن ديال دوزيام إيتاب. كيف ما كتشوفو معنا ملي نجيو نحسبو إغ إن كنكونو مزولين برونش أ بي، نحسبوها هنايا ماشي هنايا، لا هنا. وباش نحسبو إغ إن خصنا يكون عندنا لي جينيراتور دو طونسيون نرجعوهم خيط، يعني أون كور سيركوي لي جينيراتور دو طونسيون، يعني نرجعوهم خيط، يعني يرجع عندنا الشكل هيدا. فيما كان عندنا شي جينيراتور نخليوها هيدا خيط، يعني إغ جوج إغ وعندنا إغ والجينيراتور والخيط خاو. كيف ما كتشوفو عندنا هنايا إغ مع إغ أون باراليل، وهاد إغ هادي أون باراليل. إلا عملناهم أون باراليل يمكننا نعملوهم أون باراليل، نعملو واحد الريزيستونس كتساوي لنا إغ أون باراليل إغ. يمكننا نعملو عاود واحد الريزيستونس بيناتهم نجمعوهم ورجعنا واحد إغ اللي هي جوج إغ أون باراليل إغ. هذا هو البرونش أبي، هذا هو أبي. كيف ما كتلاحظوا معنا هذا خيط يعني سيري، يعني ترجع عندنا إغ إن كتساوي لنا هي إغ أون باراليل إغ زائد جوج إغ أون باراليل إغ، جوج إغ أون باراليل إغ، يعني إغ إن شناهي تساوي؟ قلنا ملي كيكونو أون باراليل كنعملولهم إغ في إغ، هذا في هذا على هذا زائد هذا، إغ زائد إغ، زائد جوج إغ في إغ، هذا في هذا على هذا زائد هذا، جوج إغ زائد إغ، يعني إغ د نورتون هاد الحالة شناهي تساوي لنا؟ هتساوي لنا إغ
أو كاري على جوج ار زائد 3 ار جوج ار أو كاري. مشينا أو كاري مع ار أو كاري مع ار، نوحدو المقامات بستة، يعني غتبقى لنا 6 نساهيت، تنضربوها في 3، نضرب 3 يعني 3 ار زائد نضربو جوج هنايا في جوج زائد 4 ار هي 7 ار على 6. ار بالنورطون ديالنا هي 7 ار على 6. نمشيو للسؤال الثاني اللي كيقولنا حسب اي ان. السؤال بي اللي هو تروازيام ايطاب كالكولي اي ان. باش نجيو نحسبو حنا اي ان كنرجعو هاديك البرونش ديالنا ا بي كنرجعو له هي اي ان ديالو، يعني هاي، يعني مثلا هذا هو ا بي، غنرجعو هاديك اي اللي عندنا هي اي ان، و ار ديالنا طبعا الجينيراتور ديالنا اللي هو اي واحد، و ار ديالنا هنايا و جوج ار، و الجينيراتور جوج او واحد، عفوا، و الجينيراتور ديالنا جوج او واحد، و ار ديالنا. كيف ما كتلاحظوا عندنا هنايا جوج او هنا او، يعني شكون هو الجينيراتور دو طونسيون اللي غلب؟ هو هذا. اذا هذا هو اللي غادي يطلقنا الكورون. ملي غيطلقنا واحد الكورون مثلا اي، غيجي هاد النقطة هادي وغيتفرق، يعني غيعطينا اي ان وغيعطينا واحد اي هنايا نسميوها واحد اي مثلا اي بريم. يعني عندنا اي عطاتنا اي ان اي بريم، يعني الى عملنا لوا دو نود شنا يعطينا اي كتساوي لنا اي ان زائد اي بريم، يعني اي ان غتساوي لنا اي ناقص اي بريم، اي ناقص اي بريم. يعني الا حسبنا اي و اي بريم غنكونو حسبنا اي ان. وباش نحسبو اي و اي ان كنلاحظو بلينا ان لا نسينا هنا هاديك النقطة ام، يعني حتى هنايا مكتأثرش، هنايا مكتأثرش. هنايا نحسبو طونسيون بي ام، طونسيون بي ام كيساوي لنا هاد قلنا الطونسيون باغاليل كيكونو متساويين. طونسيون بي ام غيساوي لنا الطونسيون اللي هنايا الطونسيون اللي في هاد البرونش هذا، يعني اي بي ام شنو غتساوي؟ عندنا الطونسيون هذا كيساوي هذا، هاد الطونسيون بي ام كيساوي هاد الطونسيون كيساوي هاد الطونسيون. عندنا اي هو هذا، اذا الطونسيون غيكون طالع، وعندنا اي هنايا طالعة، اذا الطونسيون غيكون هاود. يعني اي بي ام شنو غتساوي لنا؟ هي جوج ار في اي بريم، حيتاش من بي ان ام. اي بي ام يعني من ام من بي، يعني الطونسيون ديالنا بي ام غيجي طالع هنا، يجي هذا هو اي بي ام، طالع وطالع، اذا موجب كيساوي لنا هذا طالع وهذا هاود، اذا اللي طالع نعملو موجب بلس بوزيتيف، وهذا ناقص ار في اي. باش غنحسبو اي بي ام نحسبوها بميلمان، يعني لوا دو ميلمان. لوا دو ميلمان شنو كيقولنا؟ طبعا اي مثلا اي بي ام شنو كتساوي لنا؟ لا صوم اي على ار على لا صوم دو واحد على ار، يعني اي بي ام شنو غتعطينا؟ يعني كل برونش كتعملو هنا، يعني نبداو بنساحيت، يعني عطينا واحد على ار زائد واحد على جوج ار
زائد واحد على ار زائد واحد على ار. من فوقي كنعملو او على ار، يعني هذا جوج او على ار. كل برونش كنعملو له الطونسيون ديال الجينيراتور الطونسيون ديالو على ار، الطونسيون ديالو على ار، يعني جوج او واحد على ار زائد هذا ما عندوش، يعني زيرو على جوج ار هو زيرو، وهذا ما عندوش زيرو على ار هو زيرو، وهذا او واحد على ار. يعني اف بي ام شنو غتعطينا؟ إلا وحدنا المقامات هنايا غتعطينا هنايا تلاتة او على ار، وهنايا غتعطينا ار جوج ار، مقام واحد هو جوج ار، هذا جوج نضربو جوج هنا وجوج هنا وجوج هنا وجوج هنا وجوج، يعني جوج زائد واحد زائد جوج زائد جوج، جوج واحد هي سبعة. يعني مشينا ار مع ار يبقى لنا اف بي ام، اف بي ام غتساوي لنا ستة او على سبعة، ستة او واحد على سبعة، هاد جوج هادا طلع لنا هنا، هذا هو بي ام. اف بي ام غنجي غنعوض على الحساب ديالي هذا، غنحسب غنعوض هنايا، غنعوض اف بي ام هنايا نحسب اي بريم، ونعوض اف بي ام ديالي ونحسب اي. يعني نكملو في الوضع هذه، يعني عندنا بي ام اي بي ام كتساوي ستة او على سبعة، وعندنا هاد العلاقة عندنا اي بي ام كتساوي لنا جوج في ار في اي بريم. يعني اي بريم شنو غتساوي لنا؟ اي بي ام على جوج ار، اذا جوج ار و بي ام عندنا هو ستة او على سبعة. اذا مشينا جوج مع ستة تبقالنا تلاتة، اذا اي بريم غتعطينا تلاتة اي واحد على سبعة ار، هذا هو اي بريم. نفس الشيء نجيو غنعوضو هنايا، غنعوضو هنايا، غنعوضو اي بي ام، يعني اي بي ام يعني عندنا اي بي ام كتساوي لنا هادي، اي بي ام كتساوي جوج او، جوج او واحد ناقص ار في اي. يعني خصنا نحسبو هاد اي تكافئ اي كتساوي، نجيبو هذا لهنا ونردو هذا لهنايا، ترجع جوج او واحد ناقص اي بي ام على ار، يعني تكون عندنا ار اي نهبطو ار لهنا على ار، يعني اي غتساوي لنا جوج او واحد ناقص بي ام، اي بي ام هو هذا ستة اي واحد على سبعة تكافئ ار سبعة، نوحدو المقامات في سبعة، عطينا ستة او، وهنا باش وحدنا بسبعة ضربنا فوقها ضربنا لتحت، سبعة في جوج ربعطاش او واحد. إذا إي كتساوي لنا على ار سبعة ار لتحت وربعطاش ناقص ستة اللي هي تمنية او. بالتالي كنكونو حسبنا إي، يعني حسبنا إي وحسبنا إي بريم، نعوضوهم في إي إن ديالنا، عندنا إي إن كتساوي لنا إي ناقص إي بريم، يعني عندنا إي وعندنا إي، إذا إي إن تمنية او واحد على سبعة ار ناقص
7 ار ناقص 3 او على 7 ار كتساوي لنا اي ان غيساوي لنا 8 ناقص 3 اللي هي 5 او على 7 ار. بالتالي كنكونو حسبنا اي ان. دابا نحسبو اي اللي كاينه في البرونش ديالنا، البرونش ابي. قلنا ملي كتكون عندنا في التيوريم نوطون يعني السؤال سي هو كاتريام ايتاب، هو كالكيل اي اللي كاينه في ديك البرونش اي. قلنا ملي كنكونو في نورطون كترجع لنا ديك السيركوي اللي كانت عندنا كامله كترجع على هاد الشكل هذا، يعني ابي ديالنا بحال جينيراتور دو كورون، كنعملو هنايا ار ان وهنايا جينيراتور دو كورون اي ان ماشي هيدا، وعندنا اي عندنا ابي ديالنا. شني فيه ابي ديالنا اللي زولنا نرجعوه، ها اي ماشي هيدا و ار، يعني هذا هو الشيما ايكيفالون ديالو. قلنا باش نحولو جينيراتور دو كورون لجينيراتور دو طونسيون اش كنعملو؟ هذا هو بي وهذا هو ا، اي ديالنا طبعا و ار. قلنا ملي كيكونو عندنا جينيراتور دو كورون كنبغيو نحولوه لجينيراتور دو طونسيون شنو كنعملو لي ريزيستونس ديالنا ار، والجينيراتور دو طونسيون ماشي في الاتجاه ديال اي ان ماشي هيدا، كنعملو هذا في هذا اي ان في ار ان. كيف ما كتشوفو معنا هنايا عندنا اي، حنا خصنا نحسبو اي، نحسبوها بالوا دو بوي حيتاش عندنا واحد اي هنايا وغندورو هيدا طبعا حيتاش اي هو اللي كيتحكمنا، يعني غنخدمو لوا دو بوي، لوا دو بوي. شنو كيقولنا لوا دو بوي؟ كيقولنا اي كتساوي لا سوم الجينيراتور د او هو او على لا سوم د ار ريزيستونس، يعني اي غتساوي لنا جينيراتور واحد عندنا هنايا ماشي مع السهم ديالنا اللي هو اي ان في ار ان، اي ان في ار ان على لا سوم د ار، ار نورطون عفوا هنايا ار نورطون عفوا ار نورطون اي نورطون ار نورطون هنايا اي نورطون في ار نورطون، يعني ار زائد ار نورطون، ار زائد ار نورطون، عندنا اي نورطون عندنا ار نورطون، اذا نعوضو داكشي ديالنا ار زائد ار نورطون. ار نورطون كيف ما حسبناها هنايا هي 7 ار على 6، 7 ار على 6 وهنايا 7 ار على 6 عطنا اي نورطون، اي نورطون هو هذا 5 على شحال 7 ار، مشينا 7 ار مع 7 ار غتبقى لنا اي كتساوي الى وحدنا المقامات هنايا ب6 عفوا هنا عندنا 6 تبقى لنا 5 او على 6 نزيد 6 تبقى لنا 7 ار نضربو في 6 هنايا و 6 هنا هي السائر، اذا اي كتساوي مشات 6 مع 6 هي 5 او على 13 ار. وبالتالي كنكونو سالينا الامتحان ديالنا، خدمنا فيه ليكزيرسيس الاول والثاني والثالث، نتمنى تكونوا فهمتوا.
مع السلامة.